ليه بنرجع لنقطة الصفر تاني؟ وإزاي نوقف الحلقة دي للأبد؟ مروة سألتني سؤال مهم جدا ومن أهم الأسئلة اللي بتواجه أي حد وهو بيحاول يتغير بجد. هي قالت إزاي نواجه التحديات وما نستسلمش وما نرجعش لنقطة الراحة والأمان وبالتالي نرجع لنقطة الصفر من تاني. والحقيقة السؤال ده يستحق إننا نقف عنده وما يستاهلش رد عام ولا جملة تحفيزية وخلاص. إحنا هنفهم وهنفكر وهنستخدم أدوات عملية فعلا نقدر نطبقها من النهاردة. خلينا نبدأ من الحقيقة اللي محدش بيقولها عن الرجوع لنقطة الصفر. إحنا مش بنرجع للقديم علشان إحنا ضعاف ولا علشان مش قادرين ولا لأننا بنبوظ اللي بنعمله. إحنا بنرجع لحاجة أهم بكتير. عقلنا بيحاول يحمي نفسه من الإحساس مش من الواقع. يعني كل تحدي بنقابله بيسيب جوانا 3 مشاعر: خوف وشك وإحساس إن أنا مش قدها. ولأننا ما تعلمناش نستقبل الأحاسيس دي ولا نفهمها، العقل بيرجع يعمل اللي اتبرمج عليه من زمان. العقل بيدور على السيناريو اللي حافظه حتى لو السيناريو ده أصلا كان بيؤذينا زمان. العقل دايما بيختار المألوف مش الأفضل. منطقة الراحة مش مكان، دي ذكريات. في حاجة مهمة لازم تتقال: انت مش بترجعي لمكان اسمه منطقة الراحة، انت بترجعي لذكريات الراحة. الجسم فاكر وقت ما كنت بتهربي، فاكر وقت كان مفيش فيه ضغط، فاكر وقت كنت بتسكتي الإحساس بأي حاجة مألوفة حتى لو غلط. فأول ما التحدي بيظهر الجسم بيطلع لك أول ملف محفوظ جواه ويقول لك ارجعي هنا، هنا أسهل، هنا أمان، حتى لو أنت عارفة إنه مش الأمان. ودي الحقيقة، الرجوع مش ضعف، الرجوع بيكون ذاكرة وممكن نكسرها. خلينا نشوف الأدوات العملية لكسر الحلقة ومنع الرجوع لنقطة الصفر. عندنا 3 أدوات. الأداة الأولى هي إن إحنا نسمي الإحساس بدل ما تهربي منه. أي إحساس ما بتسميهوش العقل بيشوفه خطر، وأي إحساس بتسميه العقل بيشوفه مفهوم، وبالتالي شدته بتنزل للنص. جربي تقولي أنا حاسة بخوف، أو أنا حاسة بتقل، أو أنا حاسة إني تايهة، أو أنا حاسة إن في مقاومة. أول ما بتسمي الإحساس بيتحجم، بيبقى أقل مش أكبر من حجمه، بالتالي بتقدري تتحركي. الأداة التانية هي قاعدة 10%. معظم الناس بتقع مش لأنها فاشلة، لكن لأنها بتبدأ بسقف عالي جدا أعلى من قدراتها الحالية، وبالتالي أول وقعة بتعمل انهيار زائد جلد ذات زائد رجوع لنقطة الصفر. قاعدة 10% هي اللي هتنقذني. فأي هدف اشتغلي عليه ب10% بس. يعني عايزة تتمرني ساعة، اتمرني 6 دقايق. عايزة تذاكري ساعتين، خليهم 12 دقيقة. عايزة تبدأي مشروع، خدي خطوة صغيرة جدا أصغر من اللي خيلتيه. المهم إنك تبني عادة، مش مهم تبني إنجاز. الإنجاز جاي، بس العادة هي اللي بتجيب الإنجاز. الأداة الثالثة هنسميها الكلوزينج بوينت أو نقطة الإغلاق، ودي الأداة اللي لو كل الناس استخدمتها محدش هيرجع لنقطة الصفر تاني. نقطة الإغلاق هي خطوة صغيرة جدا بتعمليها قبل ما اليوم يخلص علشان تمنعي العقل يسجل اليوم كيوم فشل. لو اليوم خلص من غير خطوة العقل بيسجله إنه انهيار، ولو خلص بخطوة حتى لو دقيقة العقل بيسجله استمرار، وده بيفرق 180 درجة في بناء العادة. خلينا ناخد أمثلة. مثال على الرياضة، مثلا لو كان المفروض تتمرني 30 دقيقة وما حصلش، بدل ما اليوم يقع قبل النوم قومي امشي دقيقة واحدة حتى لو جوه الشقة، دقيقة واحدة بس، معناها إن اليوم اتقفل والعادة لسه عايشة. مثال تاني، لو مثلا في كتابة أو في مشروع ما، قبل النوم اكتبي جملة واحدة في الملف، جملة واحدة بس، جملة واحدة
معناها إن في استمرارية، 0 جمل معناها نقطة الصفر من تاني. ناخد مثال تالت، لو أنا عايز أبطل سوشيال ميديا وفي يوم قعدتي 3 ساعات على الموبايل قبل النوم، اقفلي الموبايل وسيبيه في الصالة مش جنب السرير. خطوة بسيطة بس بتقول للعقل أنا لسه مكملة، أنا مش راجعة القديم. نقطة الإغلاق هي نقطة الإنقاذ. عندي رسالة لمروة وكل امرأة وكل إنسان بيسمعني دلوقتي، أنت أو أنت مش ضعيفة، مش ضعيف ولا بتقع. أنت مش ضعيفة ولا بتقعي ولا بترجعي لورا ولا بتبوظي كل حاجة. أنت إنسانة بتتعامل مع مشاعر اتخزنت من سنين، في وقت كنت فيه أصغر وأضعف وأقل وعي، فالعقل سجلها كطريقة نجاة. التحدي مش بيظهر علشان يعندك، التحدي بيظهر عشان يكشف مكان الألم ويفتح باب النسخة اللي المفروض تبقي عليها. انت مش بترجعي بسبب الظروف، انت بترجعي لأن الماضي لسه ليه صوت بيقولك ارجعي للمكان اللي نعرفه. لكن في صوت تاني أهدى وأعمق وأصدق، صوت النسخة اللي جاية منك، الصوت اللي بيقولك أنا مش جاية الدنيا أعيش اللي اتعودت عليه، أنا جاية أبني حياة جديدة، حياة مبنية على اختياراتي مش على خوفي. القوة مش إنك ما تقعيش، القوة إنك تقعي وتفهمي نفسك في الوقعة وتقومي أنضج وأرسى وأعمق وأقوى. وكل مرة تواجهي خوفك even لو 10% بس، بتنفصلي عن النسخة اللي كانت بتهرب وبتقربي للنسخة اللي بتختار. في النهاية يا ريت لو تقولوا لي في التعليقات إيه أكتر تحدي بيسحبكم لنقطة الصفر، وإيه أول نقطة إغلاق هتعملوها النهاردة حتى لو دقيقة. خلينا نشارك مع بعض كل خطوة even حتى لو صغيرة بتغير حياتكم مش يومكم. شكراً.